7. شوف مسلم وعلي. 7 و5. يا الله. للموت وافتخر خادم يسموني، للموت كربلاء شايلها بعيوني، طبعي كربلائي استمع ندائي، للموت وافتخر خادم يسموني. استوى المضيف الحمد لله. الله يبارك لنا في هالمضيف، يوفقنا لخدمة الإمام الحسين ونوزع هالخيرات ويعودنا إن شاء الله كل سنة وكل عام. للموت وافتخر خادم يسموني، للموت كربلاء شايلها بعيوني، طبعي كربلاء ويش؟ او كنت اسمع. ها شفت المكان اللي بنسوي فيه مضيف؟ ايه دوت لك مكان زين. كل مرة تدقبنا، كل مرة تقول بتشوف لنا مكان ويطلع تالي هذا المكان لا منه فايدة ولا شيء. لا نبي مكان مضبوط اليوم. ترى تيجي مو ويش؟ على مكان استراتيجي. اهم شيء طوف على العزاء. إيه. حتى العزاء يشوفونا واحنا وش نسوي؟ مضيف ونخدم. عيد. يلا نمشي. بيعجبك لكن بيعجبك المكان. بشوف انا هالمكان هذا. وين المكان؟ هنيت. حكيت اخذوا مكاننا. متأكد هذا المكان؟ انا حاجزنا، كاتب بالارض بطبشور محجوز. والحال؟ شنقش شنو؟ الو شيل قشك، يلا يلا، هذا المكان مكاننا احنا. شيل قشك واطلع، يلا ابوي، يلا يلا. سوي روحه قوي. ها؟ شكله ما يسمع الكلام. اقول ما تدري ان هالمضيف انت مسوينا صوب بيتنا سباتي؟ ها؟ عويساو اشوفه عاطنا الادون الصمخه، شكله ما عرف منو عويس. اسمع، انا اذا استحماك تدري وش يصير؟ استجن. خلاص انت تستجن. ايه انا اذا استحمقت استخف. خلاص عقل ما يصير عندي انا. يلا يلا شيل. لا خلنا نخبصها. اقول شيل قشك، شيل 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 اعلامك، شيل مطاراتك. عسى ما شر، عسى ما شر. لحظه لحظه لحظه، حاجزين المكان هنا حق مضيفنا. ايه واي بيت نسباته؟ هذا مو بيت نسباتكم، مو بيت نسباتكم. وش فيكم؟ عسى ما شر. هذا البيت يصير خالة ولد عمك جدك اللي اشترى سيارته. ايه عويسان اشترى. تقول ما يصير ليه؟ واتذكر يوم توفت امه عقب ما اخذ السياره بيومين توفت امه. إيه. واخذ 3 ايام اجازه، يعني يصير لي نسيبنا. ايه صلى على النبي، صلى على النبي يا جماعه، مو كل شيء بالهواش، خلونا نتفاهم احسن. ايش اقول لك؟ خاف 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 خاف. اسمع اسمع، بتشيل قشك لو ويش؟ عويسان شوف لي مربعه، شوف لي، جيب لي مربع. ما يحتاج مربع. ها وهالايد ويش هذه؟ صلى على النبي، صلى على النبي. ومن المربعه؟ يلا ابوي صلى على النبي. يا شباب لحقوني، تعالوا. شنو وش فيكم؟ تعالوا للمجانين. وش صاير؟ وش دي؟ بتشيل قشك يعني تشيل من هني. طا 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 طالع اللي وراك. ها؟ طالع اللي وراك. شنو؟ شني دعم تسكيره؟ ها؟ هاي مين تسكيره هذه؟ هاي مدرعتين وراك واقفين. راحت عليك. انا شنو؟ شنو لا اخاف من احد بعد. بالهداوه بالهداوه بالهداوه. ليش جايين سترة؟ ها لا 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 لا، ليش جايين سترة؟ بالهداوه يا شباب، بالهداوه. منو حق طلع تفلسفون؟ من سترة احنا من سترة، احنا سترة. لحظة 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 لحظة، وين مجيد الحلال؟ من سترة لو من سترة احنا؟ هاكو اسألهم اسألهم، من سترة لو من سترة؟ هاكو من سترة. شدبون بعد؟ ها لا لا يا شباب، بالهداوه. حد يعرفون دلا؟ لا لا بالهداوه، صبروا شوي، خلونا ندفع. بالهداوه. ها وتشدبون بعد؟ ها صلى على النبي، وتشدبون. صلى على محمد وآل محمد، صلى على النبي، صلى على النبي. صلى على النبي. وش فيكم؟ مو كل شيء بالهواش، خلونا نتفاهم وياهم احسن بالهداوه. صلى على النبي. انا منهم؟ خلنا نعرف روحي اول. الشباب الحلوين يقولون ان احنا مسوين المضيف صوب بيت نسباتهم، مو عدله ان احنا نفتح مضيف نخدم الامام الحسين وما ناخذ اذن من راعي البيت، ما يصير. نسبات من هو؟ نسباتهم. نسبات من هو؟ ها؟ انا ولا هم نسباتي ولا شيء، نسبات هذا. لا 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 لا، هو قال يصير خالة امه، والطفولتين اللي ماتت فيها المرأة تقول نسباتك، نسباتك هذا. لا خالة انت ما يصيرون لي نسباتكم. ها؟ ايه ايه، يعني اذا نسباتك يعني يصير لي انت. ما اتوقع ولا في الرضاعة بعد. انت تصير ليه؟ تصير ليه؟ هذا بيت خالة امي، وش ها؟ زين ايه، انزين انزين انزين، خلاص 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 خلاص. زين وش اسمك انت؟ اسمي باسم. باسم؟ ايه. خلاص مدام ما في مضيف يصير اشتغل وياكم في المضيف. عفو عليك، حياك، المضيف مفتوح، هذه خدمة الامام الحسين، حياك. انزين نتشرف ببو. وش تعطيني؟ لحظة، اثنين مطرقة جودك، وهناك في حطبة بتطيح، روح عدلها. ان شاء الله. انا وان شاء الله. انت وش بتشتغل بعد؟ بشتغل وياكم. سلام عليكم. عليكم السلام. ويش اسمه؟ اسمي باسم. جاسم. باسم. باسم. ابى اصير وياكم في المضيف. عفو عليك، نتشرف ببك انت واخوك، نتشرف بكم. يلا زين، بصير وياكم في المضيف. هذه المشارة، وروح ساعد صاحبك، روح. ايوه مشارة له؟ لا ما نبى المشارة. ها يلا. ام بشي غير. وش الشي غير اللي تبغيه؟ ام بالقوطي. القوطي؟ وش القوطي؟ اي قوطي؟ القوطي به يجمع معادن. لا وش تبي اي قوطي بعد؟ القوطي اللي اوقف في الشارع جمع تبرعات الى المضيف. جيب هذا احنا حبيبي ما نبغيه، هذا مضيف من بيزات الشباب، ما حد قال لك تعال طر، الحسين غني عن اطراراتك، شي قال لك تعال طر، قول ما ابغى اشتغل. وش هذا انت؟ موتك بس المطارق والسباعين. ما اعرف الا المطارق. تعال شكلنا احنا اصلا نلعب نفلح هني، نمشي نمشي نمشي. يلا كمل شغل شباب. شوف ذيك الحطبه راويك لكن في الهده. وهذا احنا كل ما نروح نشوفه. وجعت وجعت ان شاء الله، كسرتني، كسر الله احبارك. ويلي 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 ويلي، ما اشوف انا. ايه ما اشوف. هذه ويش؟ وي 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 وي، اسمع مطارق مطرقه. هلا هلا حجي، هلا هلا هلا. وش احوالك؟ الحمد لله، حياك الله. انت زين؟ زين الحمد لله. وش هالمصارخ هذا؟ اسمع مصارخ ومطرقه ومنشاره، وش اللي صاير؟ احنا يا حجي هني نسوي مضيف، مضيف حق خدمة الامام الحسين. زين زين مضيف. اللي بقول لك قول. القاري اللي صوب بيتنا صوب ماتم متى يقرا؟ يقرا الساعة 10:30. الساعة 10:30. انت وش دراك 10:30؟ 10:30 زين. بيت ما تدلي. ويش؟ انا خبري كل القراء اللي في البحرين والمواطن اللي في البحرين كلهم الساعة 10، ما يتغير وقتهم. هاي المشكلة، هاي المشكلة، هاي المشكلة. نبغي نسمع القاري كل القراء نبي نسمعهم في وقت واحد، يعني ما يقدرون يسوون الساعة 9، الساعة 10، الساعة 11، الساعة 12. لا، مو الساعة 12 يأذن، يعني المفروض كذي يسوون. انا ابغى اعرف. كل في وقت واحدة. اصبر، انا ابغى اعرف ملا مجيد الحلال يقرا في وينه؟ انا مش ولا اسأل ابوك. انا الصراحة ما يعجبني ملا مجيد الحلال. زينة. الصراحة انا ما يعجبني ملا مجيد الحلال. وش يعجبني؟ يا اخي مواضيعه متكررة، كلها مسائل فقهية، كلها مسائل فقهية. اجل وش تبغي يعني غير المسائل الفقهية؟ وش انت تقول وش؟ مثلا نجيب موضوع جديد عن تعدد الزوجات. وإيش؟ ايه، وش لك انت؟ يبي يذبحني هذا، يبي يذبحني. انا مرتي قالت لي اذا سمعت عن تعدد الزوجات بقتلك، انت بتقتلني انت؟ يا جماعة، انا احترم رايكم، بس صراحة الخطباء، اكثر الخطباء والملالي في البحرين مواضيعهم زينة صراحة يعني، والقليل قليل لازم بعد حد بيخطأ وشي، بس كلهم زينين الحمد لله. يلا خلنا نكمل. جمع غدا. يلا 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 يلا. نجبوا نجبوا. نتبعوا نتبعوا. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. هذا وش كتب؟ اصبر. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وش هذا؟ نبي البركة. اي بركة؟ ايه. ببركة الامام الحسين. بركة الامام الحسين. يلا يلا. بعيش. الحين انا اترس لكم هالقدر عيش؟ لا. اقول فاتحين مضيف ترسل لنا هذه. يلا. كيف اترس عليكم؟ ما يصير يا جماعة. شنو ما يصير حبيبي؟ سمعوا. من مالك هذا؟ إيه. من مالك؟ من الحسين. مو عندك. انزين. يلا جيب. سمعوني له. لا ما اسمع. اكل ماته مفتوح، روحوا هناك في البراد وقعدوا، بيجيبون لكم عيش، انزين قعدوا تعشوا وشبعوا وطلعوا، خلاص هذا القدر ما له داعي. وش انفجار انفجار انفجار. هذا ويش؟ هذا وش؟ وين جايبينها؟ يا ربي. انا كل مكان اروح لازم اشوفه. هذا وش صاير؟ وش صاير؟ اقول انا اقول ترسل هالصفريه الصغنونه الصغيرة هذه اللي حاسدين عليها، ترسوها عيش من بركات ما اقول يا ترسونها بالزور يا بالغصب. لا لا لا. وينه مجيد الحلال؟ وينه؟ انا ما بعرف وينه هذا، بس المطبخ ما ادري وين. خليه يجي له اللي نخبص الصفريه اليوم. وينه مجيد الحلال هذا؟ وينه؟ اسمع اسمع، انا اقول لك عاد 5 دقائق ما تنترس الصفرية ما ابي شيء، خلاص ما ابي شيء. انا قلت 5 دقائق. ها؟ انا قلت 5 دقائق. يلا على بليتهم. ما من اللي قال يذبح عيش؟ ما نذبح عيش، مجيد حلال ما نذبح عيش. احنا مسويين رجيم. رجيم رجيم. لا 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 يا شباب، لا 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 لا. انتم اياهم. ولا عيش؟ هلكتونا انتم وياه. حسبي الله على ابليسهم. وش صاير؟ عندك اياهم، عندك ضربه ضربه حسن. اي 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 حاول جايب هذا، حاول جايب ضربه. تبون عيش ها؟ ايه. دشيتون امنا، ها؟ دشيتون امنا. ما ندري الحين احنا اصل الشرق من الغرب. خلاص. شنو الصفريه؟ ها؟ شنو الصفريه؟ جل خير جل خير جل خير. يلا من محل مجيد حلال جل خير. ها وش؟ من محل ما دشيتون يلا طلعوا. رصوا علينا. هذول كان ضربتهم ضرب. وصل العزاء. تشوفهم هنا. وصل العزاء يا جماعة، ما في احد. وش صاير اليوم؟ ما ادري. لا وش ما في احد؟ لا وش؟ وين انت قاعد؟ ما ادري عايش كلش. ليه؟ تفضل. ليلة عظيمة. ليلة عظيمة ندري وفالها، ليلة عظيمة. الليلة الناس متوجهة. متوجهة وين متوجهة؟ وش الليلة الطير ما يطير. وش صاير؟ مرجع متوفي يعني، وش صاير؟ وين بطيح انا؟ الليلة مباراة الكلاسيكو، مباراة رونالدو وميسي. مباراة مباراة يعني وش؟ عادي مباراة. زين خلي ياخذ. ايه اجلون المباراة عدل. مو المباراة ياجلونها. ها. مباراة ما تتأجل. اقول القراءة والعزل يوم فالي لاحقين. وش فيكم انتون؟ وش فيكم ما تستحون انتم؟ ما تستحون؟ وش فيكم؟ هاي والله مصيبة، هذه والله مصيبة. عزا يعزونا احسن مباراة، ما تستحوا على وجوهكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن شاء الله. وينكم؟ مش عنكم؟ وينكم لو حضرتون يوم العاشر حينما نادى الإمام الحسين هل من ناصر؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، يا ليتنا كنا معكم. لبيك يا حسين، لقلقة لسان بدون ضمير بدون شعور من الداخل. لو تحبون الحسين ما تركتون الماتم، تركتون العزاء. عويسة اكو جا العزاء. الله، نمشي بنروح العزاء الحين. سلام حجه لما وياها حيل. هلا بروحك. يلا حجي، من الشيال اليوم؟ وش لك بالشيال؟ جاي تعزي ولا جاي للشيال؟ عرفت يبي يغطي جايبين شيال مال تمشات عزم. انت ما شفت الجدول؟ شفته. من اللي بيشيل الليله؟ مجيد الحلال. لا هذا هو مجيد الحلال اللي بيشيل. بصراحه كل شيء في المطبخ مجيد الحلال، ملا مجيد الحلال، عزا مجيد الحلال، ما اخر شيء هو اسمع. أنا هذا مجيد الحلال لا يعجبني وصوته لا حليو ولا شيء. زين. أي زين، أنت ما شفت الوفاة الأخيرية صوته كأنه إشارة حديد بس okay. لا وما عنده إلا هالمستاهل هذا. يا الأكبر يا حزينة وش هذا؟ بس أنا بروح سفالة هناك، رادود حبيب المهدي مو طبيعي، مشهور صوته حليو، مشهورين ايه يبعك كذي كاميرات. واقول لك تبي تطلع في الكاميرا خليك صوب المعزي. لا، ومن يحطون كاميرا رفع ايدك انت خلاص. فهمت علي؟ بس كل يطردوني هذول اللي يشوفوا ما يبوني. انت تعزي صوب منو؟ علون. قلت لك تعالوا ويانا في الصف اللي يتفسون والحماس. عدوهم تبع الله، هادهم بس هادول زينين. بس هل قياسكم على العزاء؟ شيال صوته حلو، شيال يشفسون وراه. يا حبيبي خدمة الإمام الحسين أعظم من أن تكون شيال أو قاري صيح. اسمع هذا شكله معصب. خلصنا من المضيف، خلصنا من العزاء. أنا بروح العزاء، بتجي حياك، ما بتجي حياك. لا إيه أنا يلا. أنا أقول يا جماعة نقفل المضيف الحين ونروح نشارك في الموكب، نشارك في العزاء. يلا يلا خلينا نقفل المضيف، والمضيف منه فين؟ ايش فيك التعب كله يروح بعد هذاك المضيف احسن من هالمضيف. وين راح تعبنا كامل عشان تجينا بند مضيف؟ ما بند مضيف وانا اليه راجعون. هذا اللي اخذناه من ثورة الامام الحسين. فقط مضيفنا احسن من مضيفهم، عزانا احسن من عزاهم، قارينا احسن من قاريهم. هذا اللي اخذناه. لكن انا اعرف متى ترك الامام الحسين. ترك الامام الحسين يوم تركنا بيعة الغدير. اللهم والي من والاه، وعادي من عاداه، وانصر من نصره، واخذل من خذله، وأدر الحق معه حيثما دار. تركناه ونترك الإمام الحسين. لكن أنا عندي عشان بهالوجوه الطيبة أنا متفائل خير إن هذولين هم اللي بيحملون راية الإمام الحسين، هم اللي بيثورون على كل عاداتنا وتقاليدنا السيئة ويحملون راية الإمام الحسين مرة أخرى مع قائم.